السلام عليكم ورحمة الله. اليوم اليوم الخامس تاع المقنينة اللي والدة البيض. اليوم راح نشوفو البيض هذاك ولا ملقح ولا ماشي ملقح ولا عيان. نستعملو هذا الضوء هذا باش نقدر نفيلمي، نحاول نستعملها الضوء. هذوما تاع بلاستيك، انا نسيو برك. سنعود فيما بعد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله مرة أخرى. اليوم قبل ما نفحصوا البيضات تاع المقنينة، هاي ليك المقنينة، هاي راقدة من هيك، ومسعود راهو هنايا سيباريتو ماشي يغني وساكت، والمقانن ديالي راهم كبروا شوية، ولكن كاين واحد mauvaise nouvelle كيما يقولوا لها بالعربية، خبر عاجل، خبر سيء. المرأة جات تضرب لي في داري، عمالها هبلت راني نهضر وحدي. عندنا خبر غير جميل. المهم كل شيء بالمكتوب. هذاك الفرخ هذاك الاول اللي كان شباب هذاك راح نعطيلو نهار الخميس، زعما نعطيلو الماكلة ويقلع. دخلت يدي هنايا ويقلع لي، عطاها يا ربي. كان عنده يومين يتعلم يطير ويقلع ويعطيها فوق الشجرة هادية، الشجرة هادية عطاها فوق هذيك الشجرة. درت له مقانن هنايا، حطيت له مقانن والو ما حبش يجي، ما يعرفش يسمع، ما يعرفش يطير، ما عرفش بلا مات ولا عايش ولا. وهادو ما خاوتو ولا خواتاتو راهم عايشين، راهم لاباس، راهم ça va. ونهار الخميس وانا m'angoisse، حكمني l'angoisse هذاك النهار، ما قدرت نخدم، ما قدرت نحكي على صحابي، ما حكيت لهمش بلي هرب لي مقنين، خوتي كانت ضيقت لي الغمة. المهم قلت نحيو البيضات هادو ما راهم عندهم 20 يوم، اليوم عندهم 20 يوم، راهم لاباس بيهم. واحد والله ما على بالي، يبان واحد هذا راني نقابلو يبان شوية مال، هذاك الله أعلم ثم والله أعلم. باش هذاك اللي هرب ليه كان يبان مال بزاف وشباب، هو شباب يعني. نروحو نشوفو معنا نحيو لها البيضات، عندها 4 بيضات. اليوم الخامس، راح نفيريفيهم نفحصوهم لا فيهم، نخليهم لا يتربيهم ان شاء الله، لا ما كاش ولا ما فيهمش فارغين نحيوهم لها، نخليوها تروبوزي ان شاء الله حتى العام الجاي. البيضات راهم هنايا، العش هذا كبير ما نقدرش نخرجو، والمقنين هذا غير عبا غير طلقتها، ما كنتش نفيلمي، غير طلقتها طلع فوقها direct، ما حبستلوش على كل حال، نطلع direct فوقها، شافها طلع فوقها. نعاود نولي نحي البيضات، نحيهم بالحبه ونشوف. السلام عليكم، نبداو بالبيضه الحولة ان شاء الله باذن الله تكون الحمد لله. ما على بالي ماهيش تبان مليح، الظلمة تجيني الظلمة ماهيش نشوف. نغلق الطاقة ونشوف، رانا غلقنا الطاقة، شوفوا البيضة الأولى ولا مليحة. المهم تبان لي حمراء، تبانش مليح بصح تبان لي أنا راه تبان لي معمرة. هاد اللمبة عيانة بزاف، أنا راني مشي على الضوء.